اذا خالك صدر ديوان. هو يقول. هو يقول. نعم. اذا خالك صدر ديوان وعمك قاعد بصفة وابوك يصير على اليمنى واخوك العود على اليسرى، وين يصير مقعدك من تجبل على الديوان؟ تقعد بالصدر يو تقعد بنصه. والشاعر رد النبهاية يا الشاعر. احسنت. فانا من مكاني ورديت عليه ووصلتها اليه، قلت له اذا ذولا هل امتاز بيهم ستر للخله وموش نصير كنا شيوخ وعلى الخوان نتعلى، اقعد حتى لو بالباب واسم الوادم الجله، اصير معذب الخطار قوما وانقل الدله، وتنومس خادم الاخوان وتنومس. سولفت لي مرة سالفة اكو شلون اللي يطلع على خاله ويطلع على عمامه بيربح. اي اريد اسمعها منك. بخدمتك. استغفر الله. هذا اكو شايب قعدت يمه. زين. قال لي ابويا البزره ثلاث اشكال. قلت له شلون؟ قال لي ربح وخسارة وراس مال. نعم. قلت له شلون؟ قال الربح من يطلع الولد احسن من ابوه. والخسارة لما يطلع لا العمه ولا الخالة ولا الابو. زين. وراس المال من يطلع مثل اهله. هذا راس مال. فانا قلت هاي استغلها اكتب عليها. إيه؟ قلت شايب سولفالي والبختين قال الخلفة من تعدها تصير ثلاث اشكال. الله. ربح بيها وخسارة وقسم راس المال. الربح زاد على ابوه وشاد لها اشكال، وبيه يصير مثله وهم يمشي الحال. الله. الخسارة لا العمه ولا طلع على الخال. الله. والنشم يبين بالساحة والنشم يبين. احسنت يا ابو عدي. الله يحفظك.